Mira and the Legend of the Djinns، وهي واحد ال game اللي metroidvania وبداو الخدمة عليها في 2019، واللي جاتنا من عند Little Nightmares Games ومن publishing ديال Assemble Entertainment. Anyway، غادي نقصروا ال demo ديال ميرا. قبل من هادشي بغيت نقول لكم الاخوان، شكرا بزاف على الدعم المتواصل. Anyway، ما علينا، خليكم مع ال gameplay، let's go. So غالبا هادشي اللي غادي تشوفوه واقيلا غادي تشوفوه لاول مرة اللي ما شفتوش، واقيلا في ال MGEX، ما عرفتش واش déjà خرج قبل ولا لا، but yeah، ça fait plaisir بالرجوله. Okay، so كما كنشوفوا، اول حاجة هي ان ال caractère تبدل ولا ال pixel art كامل تبدل ولا حسن الصراحة من ال version اللي كانت قبل، which is الحلاوه. هذا ما عاوتاني من les avantages ديال ال new engine، which is الحلاوة الصراحه. Let's go. يوبا، by the way، يوبا هو ال main character ديالنا، هو باش كنقصرو. Okay، الصراحة كيبان فرق كبير في ال caractère بعدا، ال size، like ال size ديال ال caractère زائد step. هادو كنت لاحظتهم من المرات الاولين باش قصرت ميرا الاولى، c'est كان كيبان ال sliding ديال ال caractère كان كيبان شوية مديكالي. دابا صرعوه حتى les caractères الصراحه، حتى like شوف ال pixel art كامل كانت صراحه. Okay، no، wait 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 wait، شو، never mind bro. ما عنديش ما شوف، ما كنبغيش like نمدح الحاجة بزاف، but I love هاد l'animation ديال الهبطه. What، it looks so fucking smooth اصاط. Okay، كل ما كتبقى مورك على ال bouton كل ما كتبقى. Okay، ال R باش كدوجي. Okay، I love that. Okay، I think الكاميرا هنا مزيانه باش تشوفوا ال HP، باش تشوفوا potions واللعيبات. اي عندنا اللي من الفوق كتلقى عندنا ال pickaxe، بونستي غادي نستعملوها باش نماينيو ولا شي حاجة بحال هكاك، and عندنا ال sword اللي غادي نطايفو به، which is الحلاوه. عند باقي الفوق عندنا اللعيبة ديال المثلث اللي هي Y، غتكون je pense هذيك ميرا، بلاصة ديال ميرا ما كنعتقد، which is الحلاوه. Okay، c'est double jump. Okay، حلاوه. Press B. اوه، okay، قال لك press تا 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 to slide down. Yeah، so هذيك ال pickaxe نيت هو كتستعملو باش تسلايدي في هاد. Bro، قلت هاد اللعيبة and that's true، كتبان من اكثر ال games ال promising الصراحه، and that's true الصراحه. بالرجل ولا W W Little Night W الدراري حلاوه. Oh my God. Okay، دري شوية. اوه، صار شوف. ما تعرف يكون شي secret ولا شي لعيبة. Potion، يعني mais مازال ما نستعملوش دابا. Okay، السلام عليكم. Okay، coins الحلاوه. كاين هنا والو. Okay، easy. مازال هادي ميمكنش نستعملها. Oh، okay، apparemment ها et apparemment ها easy. Et je pense هذا غيكون هذا هو ال boss الاول واقيلا على ما كنعتقد، هو الدودة لا. So هاد البلاصة ما يمكنش نمشي ليها، يعني خصني نجي هنا. Okay، nice. Wait، خديت شي لعيبة. Okay، wait. مازال خصني نولف شوية على ال dodge. Okay، easy easy easy. السلام عليكم، so صافي كانوا normalement غير ثلاثة واقيلا. يا جامس اوه مشيت الحلاوة. اجي انت ندوجيوك واحد شوية. صافي صاد جريت معاه. Nice. Okay oui nice. هاد اللعيبات كاين تقدر دير بهم بزاف ديال الافكار الصراحة. Oh fuck والشريف. المهم ما عندي في بالي شي ضربات شي لعيبات بحال هكا، ملي ضربت هبط ضربت لتحت، حيت هادي je pense pas واش كدير ال damage. Yeah it looks smooth. Yeah and دخلنا لل cave. Let me try that new melody I learned. Wait, that is not right. Let me try again. خونا نسى. Let's go القنبري. Let's go الدراري، نطلق لكم القنبري الحلاوة. And كنت دويت مع الساطو عليه، كان مكلف بهاد ال partie في ال MGUX. قلت ليه هادي نفس ال plan ديال اللي كانت في Zelda واقيلا Ocarina of Time، and قال لي yeah you have learned Heart of Lady Hope. And دابا ولات حسن الصراحة من اللي قبل. تخيل معايا الساط غني بابا ميمون. C'est l'objectif ديال خونا هو انه باغي يحل store يبدا يبيع فيه les instruments. Okay et apparemment باين هذا غادي يكون boss. السلام عليكم. الله صراحة ال game في العربية غادي تكون more الحلاوة والروح. هذا ال demo حد الآن باقي ما فيش language، فيه غير l'anglais mais wait what's happen. So قال لك خونا مشى ليه كلشي، بقى ليه غير القنبري. هادي اللي بغينا. So هادي ال map apparemment مشى ليه كلشي. Et على ما كنعتقد so هني فين كنعتقد انه غيتلاقى مع oh can you hear me traveler. هني فين غيتلاقى مع ميرا. I need your help. Okay okay please come closer. I love هاد l'animation. Don't leave me here. تخافيش ما نخليوكش ما نخليوكش. And هذه هي ميرا على ما كنعتقد. قال لك اش هادشي؟ قال لك كون ذكي وما تقيسوش. قال لك ماشي اي حاجة. دابا خونا apparemment هو بحال شي صائد المكافآت فهمتيني، ولكن ما كتبانش شي حاجة عادية. انا تندير لكم الترجمة easily. I don't know شنو كتعني easily. ازول في اللون. قال لك لا هادشي ما بلانش، هادشي ما كيضحكش شريك. قالت ليه ارسلي ازول في اللون اخو. قال لك شي هادشي عاوتاني اصاحبي. قال لك شي واحد كاين تم seriously ازول في اللون عاوتاني. قال لي كيفاش seriously، واش كتحاولي تقولي لي شي حاجة ولا seriously؟ فايت سامع هاد الكلمة قبل. قلت لي اجي. قال okay عارف هاد اللعيبة. الوليدة ديالي كانت كتقولها حتى هي، قالت لك ملي شي مزيكا. قالت لي بغيتيني نلعب مزيكا غيقصر ليها بالقنبري الصاط. قالت لي بيناتكم، قالت لي قالت لي seriously ازول في اللون right. قال لها okay ما كنتش متوقع هادشي. صافي هادشي اللي بقى عندي اصلا، خصني نقصر ليها القنبري. Okay تخيل معايا. Okay so خصني دي المزيكا اللي خصني نقصر ليها بالقنبري. شوف video game ديال القناوي هاشري ال peak game of the year بالنسبة ليا في العام اللي تخرج فيه، هو الاخر ديال هاد العام by the way ولا العام الجاي. عند هنايا فين كنحرو ميراسا. God damn it. Okay. واقيلا يو هي خميره ساطا بوغوصه. قلت لك فين انايا؟ شكون نتايا؟ قال لي انا يوبا. وشكون نتيا؟ قلت لك ما عرفتش. قلت لك الذكريات ديالي كاملين تمحاو. قلت لك كنحس براسي ماشي طبيعيه. قال لي واش بغيت تسطيني بحال هكا. المهم هي ما قالهاش حرفيا، ولكن قال لها حتى شي واش بغيت تسطيني. قال لي راك تبني لي حقيقيه. قال لي واش انت جنيه؟ قال لها ديما كيف كانوا كيتخيلوا لي الجنون، عرفتي، كيكونوا في des objets، فهمتيني، ما عمري ما تلاقيت مع شي واحد. قالت لي الجنون راهم ارواح، spiritual energy. قالت لك ما عندهمش اجساد بحال البشر وما كيتانتراكتاوش مع العالم اللي حنا فيه بنفس الطريقه. Okay، بما انه ما عندي حتى شي physical body، زعما ما عندي حتى شي جسم. خونا تيدوي مع خاطرك يقول ويل اللي تلاقيت مع ببوشه كبيره، then هادي what the fuck is even that. قالت لي او، قالت لي عقلت على سميتي ميرا، مشرفين. قالت لي انت كتبان عليك حير شي شويه، what the fuck. قال لها دابا يا، قالت لي كيفاش جيتي لهاد البلاصه؟ لا مداير خدمتي، غادي كندور كنتسكع كنجمع شوية ديال اللعيبات باش نبيعهم، حتى كنلقى راسي طايح هنا وكنسمع شي غوات كيقول لي جي اعتق. قلت لي وقيلا كنت في شي بلاصة مظلامه بحال شي حلم، انا سمعت واحد ال mélodie هي تفيقني. عرفتي من ال mélodie اللي لعبت قبيلة ديك الجنبري الاول؟ قال لي هذا راه انا ملي كنت لعب بالجنبري. قالت لي الجنبري it's a musical instrument. قال لها هو واحد ال instrument ديما تنهز معايا وتنشد بيه السون ملي كنكون شاد الطريق. قال لها اذا سمعتي الجنبري ديالي هو يفيقك، سمحي لينا على الازعاج. قالت لي ولكن خاصني نمشي عند شي واحد اللي يعاونني. صراحة ميرا بلاد caractère W، vraiment W. بقينا هنا الا بقينا نعاودوا لكم الدراري هادشي اللي ال Discord ديالهم، بقينا هنا الصاد. Okay، so هنايا je pense غادي تعاونوا. تبات لي شي كتبه في الشلحه يا خونا تهز. Okay نتميلونجاو. قال لي اش هادشي؟ غتقول لي لا انا ما مشيت فين. قالت لي انا باقا هنايا. So دخلنا، so ولينا جوج، so النية ولات فيا، وليت مسكون. Okay، so كيقول لك hold جي باش تهيلي. This is a game changer. This is a game changer. بالرجولة this is a fucking game changer. Thanks ميرا. بالرجولة تخيل معايا ال game كاملة بلا ميرا. او هيليت. So okay، so واش كيبان لك الفوق مني هنايا؟ c'est كتكونسوما ديك la barre ديال ال mana ولا ديال l'énergie بحال هكاك ديال ميرا، وهي باش كتزيدني الدم. وعلى حسب ما كنعتقد عاوتاني نقدروا نستعملوها لشي abilities، فهمتيني. شنو هو هذا؟ Oui ما بقاش عندي هنا. Wait، okay بغينا زعما نستعملوه لهذا. So ما بقاش عندي لا سيف لا والو. So platforming الحلاوة. Okay basics هادو souls. Okay platforming الحلاوة، nice. هنا ما عرفتش شنو مكتوب. غادي ناخذ سيف جديد. قال لك اخيرا سيف. So هذا السيف قديم. Nice. سميتو اسيرم. So الناس اللي عارفين شنو تتعني اسيرم ولا شي حاجة بحال هكاك. Okay oh et apparemment على حساب شنو كنشوفو je pense غيكونوا اربعة ديال ال weapons. Double dagger which is my، شوف ملي داروا double dagger W and spear اللي هو celestial ديال ال infernal اللي هو ديك chain ولا ما عرفت شنو هي. بعد ال lunar اللي هو ال double dagger. انا حاليا عندي السولار ديال الشمس حلاوة. ال celestial je pense ديال المجرة ولا ديال الكواكب اللي هما داك ال double spear ولا ما عرفتش spear اللي عنده جوج ريوس. ال infernal ديال العافية اللي هو هذاك and ال lunar. هنا فين كنقول لك عاوتاني كيفاش تقدر تستعمل ال culture ديالنا، فهمتيني الحماق. يا الصراحة so fuck so nice nice. Oh Nice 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 كبديه. Nice. السلام عليكم. Nice. Okay، okay، so كان خصني نضرب هادي. او checkpoint بحال هو. Nice nice. السلام عليكم. Wait، كان خصني نهبط تما، ما عرفت. أوه. واش دا demo؟ كيكون عطاني ال game كاملة. واش هذا غير demo؟ Wait، I think ال demo كان غادي. Let's see. Nice، I love that. يلا كنت كنقول فين هي ال difficulty. Oh fuck، nice. هادو بحال شي des élites هادو. Okay، easy. 54 hits، it's easy. اوه، اخيرا. Nice، ال mining. مازال غادي نتلاقاو مع شي shop بحال هكاك، هادي حاجة طبيعية. What the fuck? Oh fuck. السلام عليكم. Nice. Non. Ah ouais. Ah ouais. Ah ouais. Ah ouais. By the way، غيقدروا يوليو عندك السلاحات كاملين. So map حلاوة. Oh nice، رجعنا هنايا. السلام عليكم. Nice. Okay. Easy. Easy. What the fuck? So قال لك هنايا في شي وقيته مع شنو كانوا الجن والبشر كانوا تعاونوا. Okay، علاش؟ او صافي. هادو كيتفرقعوا. Wait، الباب خاصو يتحل. Okay، من هنا. Okay، السلام عليكم. نتمنى تكونوا ما كتفرقعش. Okay، that's easy. Oh fuck. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. او جاب لي هذيك الضربة. Easy. Okay، wait، ما كتموتش. Nice. Let's go. صاد. اوه، vraiment الحلاوة. اه oui. Okay، mais ناري، هادو اللي كيطيروا اخر وحدين عندي معاهم. Nice، I love that. اجي اجي اجي، نقول لك اجي. غيرها les combos في السما، داكشي الحلاوه. Nice، I love هاد اللعيبة هادي. شوفوا كيفاش غادي نجيبو ديك اللعيبة الفوق. Easy easy. Nice nice. Nice، easy. Oh، oh، new ability. Wait. اه oui، هادو abilities جداد. Nice، I love هادي. اه yeah، so هذا هو ال shop apparemment. هذا هو ال shop ديالهم فين كتجمع دوك les souls و من فين كتانفيستيهم. موت. شنو هي البلاصة هادي؟ قال لك the flames do not forget the painful. واحد، جوج، ثلاثة. So هادي بحال شي puzzle. Face the charge، the numeral mark your path. Okay، واحد، جوج، فوق منها ثلاثة هي هادي، then أربعة، خمسة، أربعة. Nice. الصراحة لقاو لينا smart الصراحة، وقميري من الفوق and let's go، let's go baby. Oh، شنو هو هذا؟ Verdant Hill. Nice، I love. Oh، سحب راسك، شو ضربنا؟ Oh، okay. Oh fuck، nice. حلاوة vraiment، الحلاوة اصلا. Oh wait، بغيت نهبط. ترى طول من شي game زيادة باش تفهم الشريف. What the heck؟ شحال تقريبا غيكون في full gameplay؟ مازال خاصني شي ability واحدة اخرى. Oh، je pense هادشي باقي ما خدامش. هادشي راه غيخدم. هبط هبط، نقول لك. Oh، غيطيح. Nice، ما طاحش. Boss. And activer لينا الحلاوه. حلاوه. Fuck. واش من باب حل لينا هذا؟ إيه. I love les combos بعدا في السما. Oh my God، هذاك كل كان غير elite. Oh my God، طريق فين؟ اجي نقول لك، هبطوا هبطوا شويه لتحت. Nice. So هذا كان غير elite. Okay، كان كيسحب لي شي boss. Oh, another shop. Nice. God damn it. Oh fuck. Oh. نرجع. Oh. Easy, easy, easy. Nice. لاقة لاقة. Okay، platforming. Nice. ايوا GG. Oh. Nice. هادو مازال. واخيرا Nice. Easy. Oh, another ability يا الصاد. ترى الصاد راه what the heck. الصاد راه what the heck يا صاحبي. This is a game من راسها game يا صاحبي. Okay. نهيليو. لا غيولي قاتلنا. Nice، wow صاحبي wavy. Anyway، كان هذا هو ال demo. باقي ما ساليتوش الصراحه، راه ساعة ديال ال gameplay ومازال ما ساليتوش. هاد version جديدة الصراحة فيها ما يدار، ال character like صرعوه، ال abilities مازال عندك بزاف ديال ال abilities، مازال عندك بزاف ديال ال discovery، بزاف ديال ال enemies. هاد الان باقي ما طايفش مع حتى شي boss حيت راه vraiment طويلة بزاف وما بغيتش نطول الفيديو. And yeah، that was the video، Mira Legend of the Djinn. ان شاء الله تسناو الدراري في الاخر ديال هذا العام ولا البداية ديال العام الجاي، غتكون شي حاجة اللي هيوج. ما تنساوش تويش في Steam. That's it، thank you for watching، شكرا على ال support ديالكم. Peace out.